Coucou بنات، اجيو توجدوا معايا الطلبيه ديال شيماء من فاس. خدات هاد ال bracelet love غير ب 79 درهم، وخدات هاد ال bracelet Hermès غير ب 59 درهم، وخدات هاد ال bracelet اللي كله قلوبه وفراشات كيحمق غير ب 129 درهم، وزادت خدات هاد الخاتم اللي كيحمق سميتو Aura، كيسطي، كيجي في اللبسه راقي بزاف، خداتو غير ب 69 درهم. وخدات هاد ال bracelet ميسيكا غزال بزاف، كيجيو فيه ثلاثة الجوهرات وكيجي انيق في اللبسه غير ب 79 درهم. خليكم معايا باش نقول لكم شحال حسبنا لها ال commande كامله. وهنايا غادي نبداو نوجدوا la commande ديال شيماء بكل حب. غادي نعمل لها ال bracelet اللي اختارت في هاد les boîtes هادو. اكيد كنعطيو لكم الحاجة اللي كتليق بكم. هنا غادي ندير لها ال bracelet اللي غزال بزاف وخداو منه بزاف د البنات، واكيد ما ناسياكمش بالهدايا. وقبل ما نقول لكم شحال خدات la commande، خليو لي واحد ال like واشتراك باش توصلوا بكاع الجديد ديالنا. الثمن باش خدات شيماء la commande، خداتها غير ب 399 درهم ودرنا لها التوصيل بالمجان. نتمنى يعجبكم فيديو اليوم وغنخليكم مع التصاور اللي خدات شيماء باش تعرفوا اكثر الاكسسوارات اللي خدات، وبسلامه.